दुनिया में मुकाबला हुआ, पूरी दुनिया में मुकाबला हुआ याददाश्त का। तो उस याददाश्त में अल्लाह आपका भला करिए कि एक ईरानी फारसी और सुन्नी, वो पूरी दुनिया को उसने शिकस्त दी। मुसलमान सुन्नी अल्हम्दुलिल्लाह, समझिए। शियों का हाफिजा नहीं होता, उनको कुरान भी याद नहीं है, समझिए। उनको अलहम्द शरीफ भी इनके बड़े मुजतहिद, उनको कमा को याद नहीं है। अल्लाह पाक ने इनसे याददाश्त, अल्लाह ने इनसे निकाली है। शुक्रन لفضيلة الشيخ حسن المنصوري مدير دار القرآن الكريم في العتبة الحسينية المقدسة. الآن سنتعرف على كيفية حفظهم للقرآن الكريم، وذلك بفتح المصحف وقراءة رقم الصفحة، وهم إن شاء الله سيجيبون عليها من أول الصفحة ويذكروا لنا في أي جزء وفي أي سورة وباقي المعلومات. أطلب من سماحة الشيخ عبد المهدي. تفضلوا شيخنا. السلام عليكم، بارك الله بكم. الصفحة 239. الصفحة 239. تفضل يا أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا. نعم، هذه الآية في أي جزء؟ في الجزء 12. في أي سورة؟ في سورة يوسف. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ واتبعت ملة آبائي إبراهيم. أحسنت. الصفحة التي بعدها بأي آية تبدأ؟ قالوا أضغاث أحلام. الصفحة التي بعدها؟ وما أبرئ نفسي. الصفحة التي بعدها؟ قال هل آمنكم التي عليه. بعدها؟ فلما جهزهم بجهازهم. أحسنت، طيب الله أنفاسكم. أحسنتم وبارك الله بكم. الصفحة 473. الصفحة 473. أطلب من الجمهور أن يفتحوا على الصفحة 473. تفضل يا موسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. أحسنت موسى. هذه الآية في أي جزء؟ في الجزء 24. أي سورة؟ سورة غافر. الآن عكس الطريقة، اقرأ لنا الصفحة اللي قبلها. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات. سماحة الشيخ الدكتور رفعت يقرأ لنا صفحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصفحة 75 بعد 100. الصفحة 175. الجمهور على الصفحة 175. تفضل حسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. أحسنت. الإجابة صحيحة. نعم، الإجابة صحيحة. أحسنتم. في أي جزء؟ الجزء 9. السورة؟ سورة الأعراف. الآن حسن يكمل لنا الصفحة التي بعدها. صفحتين. نعم. الآن أول شيء إن ولي الله، اقرأ ثم اقلب صفحتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ولي الله الذي نزل الكتاب. صفحتين بعدها. إذ تستغيثون ربكم. صفحتين بعدها. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض واعلموا أنما غنمتم من شيء. الآن من هذه الصفحة
20 صفحة إلى الأمام. يعتذرون إليكم بس مجال حتى يطلعونها. نعم اقرأ. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم. صل على محمد وآل محمد. السيد الآن سنغير السؤال، سيقرأ لنا آية وهم يشخصون في أي صفحة وفي أي جزء وباقي الأمور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. أحسنتم. بداية نريد رقم الصفحة حتى الجمهور يفتح ويانا. تفضل سيف. رقم الصفحة 313، الجزء 16. السورة سورة طه. تقع هذه الصفحة على الجهة اليمنى من القرآن الكريم. أحسنت. بداية الصفحة بسم الله الرحمن الرحيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. أحسنتم. آخر آية في الصفحة. ولقد مننا عليك مرة أخرى. الآن ابدأ رتلها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. أحسنت. الآن عيد لنا آخر آية بالصفحة. ولقد مننا عليك مرة أخرى. الصفحة اللي بعدها بأي آية تنتهي؟ قال فما بال القرون الأولى. الصفحة اللي بعدها بأي آية تنتهي؟ أجمعوا كيدكم جنات أحسنت. الصفحة التي بعدها. الصفحة التي بعدها. ما أخلفنا موعدكم. الصفحة التي بعدها. إنما إلهكم الله الذي. أيها الأحبة الأكارم،